السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بحضراتكم وحلقة أولى من ركن رامي. ركن رامي برنامج هنتعرف فيه على مراجعات وريفيوهات عن كتير من الأعمال الأدبية والفنية والعلمية المتخصصة. يعني هنختار كتاب أو رواية وندي موجز مختصر عنهم في أول الحلقة، بعد كده نقدم الرأي الانطباعي في اللي قريناه، رأي انطباعي لقارئ وكاتب في الوقت نفسه اللي هو لعبد لله، مش رأي نقدي بالمعنى الأكاديمي المتخصص. كمان هنتكلم عن مواضيع عامة ممكن تهمكم في مجال القراية، زي نختار كتب لأولادنا ازاي على حسب سنهم وأولوياتهم، وازاي نحببهم في لغتنا العربية. هنتكلم برضو عن قواعد الكتابة للي حابب يخوض التجربة ومحتاج نصايح وقواعد عامة. كمان ازاي نقدم نقد موضوعي، وازاي نقدر نحكم على جودة العمل سواء كان عمل أدبي أو علمي بحثي، بالإضافة لمواضيع تانية كتير هنخلي عناوينها لوقتها. النهاردة هنتكلم عن رواية العمى للأديب البرتغالي جوزيه ساراماغو. يعني ضمن مجموعة حلقات في بداية برنامجنا هنطوف فيها على قارات العالم، وفي كل قارة هنختار رواية معروفة لكاتب مشهور. بس قبل ما نتكلم عن رواية النهاردة عايزين نتكلم عن الكاتب ساراماغو اللي حاز جائزة نوبل سنة 98. اتولد في عيلة من الفلاحين في قرية شمال عاصمة البرتغال لشبونة. حتى لقب عيلته ساراماغو معناه الفجر البري. هاجر للشبونة مع عيلته لعلاج الجد اللي أصيب بسكتة دماغية. بعد تخرجه اشتغل ميكانيكي، بعدين مترجم، بعدين صحفي، تدرج في المناصب إلى أن وصل مساعد رئيس تحرير. بعد فترة من اشتغاله بالترجمة قدر إنه يتفرغ للكتابة ويركز على مشروعه الأدبي. ساراماغو ما أخدش شهرته إلا وهو في سن 60 مع نشر روايته الرابعة اللي فازت بجائزة من الجوائز. لكن الشهرة الحقيقية جت مع روايته الإنجيل يرويه المسيح. ولأن ساراماغو ملحد والرواية بتقدم شخصية المسيح بشكل ساخر، فالفاتيكان قوم الدنيا وما قعدهاش. لكن هجوم الفاتيكان الشديد الحقيقة ساعد ساراماغو وجلب له الشهرة، حتى انه نال جائزة نوبل بعد 6 سنين من صدور الرواية دي في خطوة انتقدها الفاتيكان برضه. ايوه، فكركم مين عندنا بالظبط؟ يوسف زيدان. عزازيل من اجمل الروايات اللي ممكن تقراها، لكن الاعتماد على جمال المنتج اتضح انه غير كافي في ظل التنافسية العالية اللي احنا عايشين فيها دلوقتي. الحقيقة الكنيسة المصرية قدمت للأستاذ يوسف خدمة كبيرة. عودة للرواية بتاعتنا، انتقاد الفاتيكان أدى إلى اتخاذ الحكومة البرتغالية قرار بشطب اسم الكاتب من قائمة المرشحين لجائزة الأدب الأوروبي، وده خلاه يهاجر مع زوجته ويستقر في جزر الكناري إلى أن مات. ساراماغو مش بس كان ملحد، لا ده كمان كان شيوعي أناركي لا سلطوي. يعني إيه الكلام ده؟ تفتكروا الكلام عن الأناركيين التخريبيين وقناع فانديتا اللي انتشر فترة بعد الثورة في مصر؟ هم دول. دي جماعة شايفة إن أفضل نظام للبشر هو اللا نظام، إسقاط الدولة وسيطرة رأس المال وصندوق النقد الدولي والبنوك على السوق، وإسقاط الملكية الخاصة لصالح الانتفاع العام وفقا لمبدأ كل وفقا لحاجته بدلا من كل وفقا لقدرته، وإن المجتمع هيفرز من تلقاء نفسه العناصر اللي تتوفر فيها سمات القيادة. يعني بالبلدي كده نهد ونبني على نظافة مع مراعاة المبدأ الشيوعي أو الشمولي في الانتفاع. ده نظام حصل فعلا مرتين في العصر الحديث، مرة في أوكرانيا من سنة 1919 لسنة 1921، ومرة في عدد من أقاليم إسبانيا أثناء الحرب الأهلية الإسبانية من سنة 1936 لسنة 1939. احنا ليه بنقول ده كله؟ هي حصة تاريخ يا جدع انت، صبرك عليا بس. المقدمة الطويلة دي ليها علاقة بالرواية، لكن قبل ما نتكلم عن الرواية عايز أقول لكم إن ساراماغو كان ليه موقف مؤيد للقضية الفلسطينية، وإنه زار رام الله في 2002 وقابل الرئيس الفلسطيني الراحل ياسر عرفات، وقال إن ما يحدث في فلسطين هو جريمة من نفس طراز ما حدث في معسكر أوشفيتس النازي. وفي 2006 انتقد الحرب على لبنان، وانضم في ذلك إلى الكاتب الباكستاني البريطاني طارق علي والأمريكي نعوم تشومسكي. نيجي بقى للرواية. تبدأ الرواية بمشهد في إشارة مرور، تفتح الإشارة الخضراء تفضل العربية واقفة، الناس تضرب كلاكسات والسواق ما بيتحركش، ينزلوا يشوفوه يلاقوه بيصرخ أنا اتعميت أنا اتعميت. يا جدع أنت صلي على النبي، اتعميت إزاي بس؟ الأعمى مش بيجي فجأة كده، أكيد عندك صدمة نفسية أو عصبية. أنا أعمى وشايف كل حاجة بيضة، كمان المفروض الأعمى بيشوف كل حاجة سودة. بيتبرع واحد علشان يوصله للبيت، بترجع زوجة الأعمى ده وبتاخده على الدكتور. بعد شوية بتتعمي زوجته، بيتعمل الدكتور، بيتعمل العيانين، بيتعمل اللي وصله واللي طلع انه حرامي كان عايز يسرق العربيه، وبيتعمل الضابط اللي وصل الحرامي لبيته لما لقاه هايم على وشه في الشارع بعد ما اتحمل.
في محاولة لاحتواء الموقف بتلجأ الدولة لعزل العميان في مشفى نفسي قديم بيكون بمثابة حجر صحي منع لتفشي الوباء الغريب ده، وأن قدر من الرعاية. بنفضل مع أفراد الحجر ده بنشوف تأثير افتقادهم لنعمة البصر، وإزاي إنهم هيرتدوا إلى صورة حيوانية غرقانة في القذارة والنجاسة. غياب الإنسانية بكل ما تحمله من صفات الكرامة والكبرياء والفضيلة والنخوة واحترام المقدسات واحترام حرمة الموتى، كل ده بنشوفه من خلال عيون زوجة الطبيب الوحيدة اللي ما أصابهاش الوباء. ما أصعب أن يكون المرء مبصرا في مجتمع أعمى. الجملة دي يجريها الكاتب على لسان الشخصية اللي هي زوجة الطبيب. طبعا هنا العمى رمزي والمقصود به البصيرة مش البصر. الرواية مليانة رمزية هنتكلم عن بعضها بقى. بتسوق المواضيع أكتر مع تشكل تنظيم عصابي داخل مملكة العميان يمنع عنهم الأكل ويبتزهم ويجبرهم على تقديم الستات اللي عندهم لهم في مقابل أنهم يأكلون. هنا بنشوف حوارات فلسفية مؤثرة جدا أبدع فيها الكاتب، دارت بين الرجالة والستات. بينتهي الصراع مع التنظيم العصابي ده بشكل درامي، وبيخرج العميان من الحجر الصحي وهم هيموتوا من الجوع. بيكتشفوا ان الجيش اللي كان محاصرهم رحل، ان الوباء تفشى في البلد كلها، وان الناس ماشيه في الشوارع مجموعات بتدور على الاكل في المحلات، وان الشوارع وان الملكيه الخاصه بالبيوت والشقق والمحلات كلها آلت الى الزوال، وان الشوارع تحولت الى مقابر للسيارات، وان كل مجموعه انتخبت منها قادتها واللي بينزلوا في جولات ميدانيه للبحث عن الطعام في الشقق الغير وفي المحلات. بيفكركوا ده كله بحاجه بالظبط. احنا هنا بنشوف ثقافة الكاتب وهويته السياسية في أحداث الرواية، وكأن العميان اللي هم عميان البصيرة زي ما اتفقنا تخلصوا من سطوة النظام الرأسمالي الظالم إلى نظام انتخاب وليد الطبيعة، نظام صارم وقاسي كما قانون الغاب، لكنه أفضى إلى انتخاب أصحاب القدرة الحقيقية بدلا من القوانين والدساتير والنصوص المعقدة الجاهمة اللي بتوصل ذوي النفوذ بدلا من أصحاب السمات القيادة والقدرة الحقيقية. نلاحظ في الرواية دي إن الكاتب ما استخدمش أسماء خالص، اكتفى فقط بالصفات، يعني زي الأعمى الأول، زوجة الأعمى الأول، الطبيب، زوجة الطبيب، كلب الدموع، صاحبة النظارة السوداء، عاملة الفندق، الأعور، وهكذا. كمان هنلاحظ إن ساراماجو ما بيعتمدش على قصار الجمل زي نجيب محفوظ كده، لا، دايما فقراته طويلة جدا وحواراته متداخلة ومرهقة، يعني ممكن لو مش مركز تتلخبط مين اللي قال الجملة دي مين اللي قال دي. ممكن يستمر يتكلم أكتر من صفحة بدون حوارات بين الشخصيات. ده بيفكرني بتقنية في المسرح اسمها كسر البعد الرابع، وفيها بيسيب الممثل خشبة المسرح وبينزل وسط الجمهور يتفاعل معاهم، بعدين يرجع للمسرح تاني ويكمل دوره كأنه ما حصلش حاجة. لكن الملاحظ هنا إن عند ساراماجو إن الراوي اللي ممكن يسيب كل حاجة ويتكلم مع القارئ فترة طويلة ده راوي حكيم وجاهل في الوقت نفسه. حكيم لأنه بيقدم فلسفته في أحداث العمل، وجاهل لأنه أوقات بيبقى غير قادر على تفسير تصرفات الشخصيات والأبطال، فيقول لك مثلا إحنا ما عرفناش فلان عمل كده علشان كذا ولا علشان كذا. الحقيقة أنا استمتعت بالتجربة دي جدا لأنها جديدة وفيها ابتكار، وده اللي يهمني، حاجة جديدة يعني ابتكار يعني إبداع. العمل رواية جميلة بنصحكم بيها، تقييمي ليها 4 من 5. لو عجبكم الفيديو تابعوا القناة بتاعتنا والأكونتات بتاعتنا اللي هتظهر على شمال الشاشة، قناة اليوتيوب والصفحة الشخصية والصفحة الرسمية والإنستجرام. ما تنسوش تعلموا أولادكم إن القدس كانت وستظل العاصمة الأبدية لفلسطين، وما الكيان الصهيوني إلا كيان مغتصب لا نعترف به كدولة، وإن أطلت عليه حكومتنا محتاجة إليه من شرعية. السلام عليكم وإلى اللقاء في حلقة جديدة إن شاء الله. Tudo se discute neste mundo, menos uma única coisa que não se discute. Não se discute a democracia. A democracia está aí como se fosse uma espécie de santa de altar, de quem já não se esperam milagres, mas que está aí como uma referência, a democracia. E não se repara que a democracia em que vivemos é uma democracia sequestrada, condicionada, amputada, porque o poder do cidadão, o poder de cada um de nós limita-se na esfera política, repito, na esfera política, a tirar um governo de que não gosta e a pôr outro de que talvez venha a gostar. Nada mais. Mas as grandes decisões são tomadas numa outra esfera e todos sabemos qual é. As grandes organizações financeiras internacionais,
os FMIs, as Organizações Mundiais de Comércio, os bancos mundiais, a OCDE, tudo isso, nenhum desses organismos é democrático. E, portanto, como é que podemos continuar a falar de democracia se aqueles que efetivamente governam o mundo não são eleitos democraticamente pelo povo? Quem é que escolhe os representantes dos países nessas organizações? Os respectivos povos? Não. De onde está então a democracia?